بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. ما شاء الله يا شيخ، بارك الله في عمرك. الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء وسنقرئك فلا تنسى إلا ما ما شاء الله يا شيخ. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. السماء سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج بارك الله في عمرك. بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. أجيب وقتين كده إن شاء الله نقولكم على شيء. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى
الفاز انا ودي في شارك يا الله عند الفاز إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى ما شاء الله ما شاء الله نفتح عليك الله يرحمه سمعت قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا إن هذا لفي الصحف الأولى صحف